بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحن في الحصة 14 من الدورة التكوينية في تعلم أساسيات برنامج جيوجبرا. الحصة بعنوان لو باغيسونت، المرجح. إذن الحصة تتضمن بعض التعاريف والخاصيات حول المرجح ديال جوج النقاط ولا ثلاثة النقاط، يعني باريسونتر دو بوان 3 بوان مع لي تكست ديناميك. بطبيعة الحال الهدف ديال الحصة ماشي هو لو باريسونتر بحد ذاته، ولكن الهدف من الحصة هو تعلم بعض المهارات مع جيوجبرا اللي يمكن نستعملوها في مجالات أخرى. إذا نمشيو أولا، عندنا جوج ديال الملفات. إذا الملف الأول يختص بالباريسونتر ديال 2 بوان، ومن بعد نشوفو ديال 3 بوان ونشوفو المهارات اللي يمكن نكتسبوها من خلال هاد الملفين. إذا نشوفو هنايا عندنا هنا واحد الملف ديال لو باريسونتر ديال 2 بوان. إذا هذا الملف معد سابقا. إذا شنو فيه هنايا؟ فيه ديفينيسيون لا بروبريتي تاع الباريسونتر دو 2 بوان. إذا عندنا هنايا 2 بوان أ بي ديستانك، وعندنا لو باريسونتر ديالهم جي 2 بوان بونديري أ يعني لا ماس ديالها هي غادي نديروه ستان فاريابل أ، غادي ناخدو ان كورسور أ، وغادي ناخدو ان كورسور بي باش ناخدو هما لي ماس ديال أ و بي باش يتغيروا، باش نشوفو كيفاش ملي يتغيروا هاد لي ماس ديال أ و بي كيفاش كيتغير لو باريسونتر جي. عندنا هنا نقدو ندخلو قيم ديال الكورسور، يعني مانيوالمون هنا أ و بي باش يمكن لي نعرف مثلا الموضع او لو ليو تاع لو بوان جي. عندي هنا دي تكست ستاتيك وكاين دي تكست ديناميك، بحال هكا كاين باريسونتر دو سيستم بونديري مثلا، هذا كيتسمى ان تكست ستاتيك. وعندنا هذا ان تكست ديناميك. علاش؟ لان هنايا بالنسبه كما كتلاحظوا هنايا ا هو هنايا 15.6 هنايا نقدر ندير هنايا دو شيفر ابلي فيرغول ولا 3 ماشي مشكل. عندي هنايا بي، عندي هنايا لا ماس تاع لو بوان بي كيتغير سويفون لو كورسور. يعني هنا عندنا مثلا هذا ا جي ا لو فيكتور جي ا بلس بي جي بي تيغال فيكتور نول لا ديفينيسيون تاع الباريسون. عندي ا و بي هنايا تكست ستاتيك هنا ما كيتبدلش، ولكن بالنسبه لهنا لا ميم، ولكن هنا بالنسبه ل او بي كيتغير على حسب الكورسور ديال او بي. كتلاحظوا بان او بي كيتغير. فوالا. وعندنا هنايا ا جي، هذه لا بروبريتي ديال الباريسونتر ا جي تيغال بي سور ا بلس بي في لو فيكتور ا بي. وملي خدينا لو بوان جي، خدينا يعني درنا له افيشي لا تراس تاع لو بوان جي، كتلاحظوا ملي كنغيروا ا ولا بي فالموضع ديال جي كيتغير سويفون لا دروات ا بي، سويفون لا دروات. الا بغينا نانيميو مثلا ا و بي فلو بوان جي كتلاحظوا بانه كيتحرك. وهنا هادو هما لي تيست ديناميك، كتلاحظوا بان هذه بي وهادو كيتغيروا على حسب الكورسور ديال ا و بي. وكتلاحظوا بان جي كيتغير سور لا دروات ا بي سويفون لي ماس ديال لي بوان ا اي بي. دونك نوقفوا هذا. دونك هنا باش ندخل مثلا ان ا مانيوالمون، مثلا ندير مثلا هنا ناخذ ا تيغال 3، هنا مثلا بي تيغال مثلا موان زا، ندير اونتري يعطيني هنايا. كتلاحظوا بان يعطيني هنايا هاد لا ديفينيسيون ديال الباريسونتر ا ايغال 3 بي ايغال موان زا، ويعطيني ا جي تيغال بي سور ا بلس بي ا بي، ويعطيني لو بوان جي بطبيعه الحال اللي هو البوان جي. دونك هذه شون دو سيزي باش كندخلو مانيوال، وهادو هنايا باش كنغيروهم ولا كنانيميوهم باش يبان لنا المنحى ولا لو ليو ديال لو بوان جي. اذا كاين واحد الملاحظه قبل ما نفوتوا باش نصوبوا هذا الشيء غادي نعاودوا له باش نعرفوا يعني المسائل كيفاش الاخر. اذا كاين واحد الملاحظه هي مثلا لو كان ناخذ مثلا هنايا ا تيغال 1 مثلا، كتلاحظوا بان لا سوم تيغال 0. بحال الحاله الباريسونتر ما كاينش. دونك فوالا حنا جي ني با ديفيني كار لا سوم ديال لي ماس تيغال 0. بطبيعه الحال حنا خصنا نبروغراميو هذه باش تجي، لان الا ما درناهاش حنايا غادي يعطينا غادي يبقى لنا هذوك لي دو زيغاليتي بلا سوم ايغال ا 0.
غادي نشوفوا كيفاش غادي نديروها. دونك غادي ناخذوا واحد لافوي، واحد الملف جديد، وغادي نعاودو لهاد الشيء. فوالا. دونك شنو خدينا في الاول؟ خدينا دو بوان ديستانك، عندنا ا بي، عندنا دو كورسور ا، دونك غادي نسميوها ا، دونك نخليو لي بروبريتي بار ديفو، نديرو لاكريمونت 0.1 مثلا. هذا عندنا لو كورسور بي، هو سميتو بي بار ديفو، دونك 0.1 لاكريمونت. نخليو لي زوتر بروبريتي بار ديفو هما لي دو كورسور. دابا جي لو باريسونتر ديال ا و بي بلي ماس ديال لي كورسور ا و بي. دونك عندنا لا فونكسيون جي est égal دونك باريسونتر باري، دونك هي هذه لا فونكسيون باريسونتر عندها دو بارامتر، عندنا اون ليست فيها لي بوان صافي دو بوان ولا 3 بوان هذا، ولا ليست الزوجه فيها ليست دي ماس كوريسبوندون لهاد لي بوان. دونك غادي نديرو اونتر بارونتيز، نفتحو لا بارونتيز، دونك غادي نكليكيو بعدا لا فونكسيون. دونك لا ليست دي بوان قلنا غادي من كنسمعو لا ليست خصنا نكتبوها لا ليست اونتر دو زاكولاد. اذا نفتح لاكولاد، اذا عندي لو بوان ا فيرغول لو بوان بي ديال لا ليست دي بوان، عندي دو بوان، وعندي لا ليست دي ماس حتى هي خصها تكتب اونتر دو زاكولاد. دونك لاكولاد اوفرونت ونكتب لي ماس هما لي كورسور لي فاريابل، عندي ا فيرغول عندي بي. فوالا ندير اونتري على بوان جي، هو هذا هو لو بوان جي. نديرو اون اوتر كولور، بون نديرو كولور هادي فوالا باش يبان لنا لو بوان جي. فوالا لو بوان جي. دونك الى بطبيعة الحال الى غيرت لو بوان جي هنايا، هنايا هادو هما لي ماس ديال لي بوان ا و بي. فوالا. دونك من بعد غادي نديرو لي شون زيزي، شون دو سيزي اللي كندخل مانيالمون ا و بي. اذا كنمشي هنايا، شفنا هادي، دونك نمشيو هنا لا زون دو تكست، هنا شون دو تكست. دونك غادي نكليكي هنايا، غادي يعطيني لا ليجوند، نكتب له ا ايكال، دونك لا ليجوند هي ا ايكال. هنا لوبجي لي اللي غادي يكتب لي غادي نقلبو ندخلو، غادي ندخلو هو لوبجي ا، هو لوبجي ا يعني الكورسور. نديرو اوكي، هو هذا. نديرو بالنسبة للبي، إذا بي إيكال نفس الشيء، نختارو لوبجي لي هو لو كورسور بي. اوكي. دونك كما كتلاحظو هنايا لي بروبريتي باش نقص من هاد نديرو بروبريتي باش نمشي لو ستيل، عوض هنايا 20 بالنسبة لا لونغور ندير غير 5. دونك نفس الشيء هنايا، حتى هنايا ندير غير 5 باش تكون الشكل كبيرة. دونك بالنسبة لي بروبريتي ديال لا كولور وداك الشيء بطبيعة الحال نخليكم هذاك ماشي مشكل. دونك عندنا هنا يمكن لي ندخل لو كورسور مانيالمون ا و بي، وعندي هنايا دونك نمشيو لي تكست. دابا تكست ستاتيك، تكست عادي، تكست مثلا نكتب هنايا باريسونتر des points pondérés voilà. هذا c'est un texte statique. هذا texte statique. دونك نقدر ندخل بالنسبة لي بروبريتي لا كولور الاخر، هذه كلشي نلقاوه في لي بروبريتي. دابا نديرو ان تكست كي ديناميك. دونك بوان بونديري هما ا والكورسور يعني لا ماس ديالو ا، و بي لا ماس ديالها بي. دونك نكتبو هنايا. دونك هنايا غادي نديرو اونتر بارونتيز لو بوان ا فيرغول، الفيرغول ما غاديش ندير ا لان ا غادي تعتبر حرف عادي بحال ستاتيك. دونك خصني نقول له بان ا هو الكورسور. اذا نمشي هنايا، نمشي لافونسي هنايا، ونمشي هنايا ليليمون ديال لي زوبجي نتاع جيوجبرا، لي زوبجي اللي هو الكورسور ايكال ا، ندور على الكورسور او ا ونديرو ا ايكال. فوالا اوكي. عفوا هنا خصني نبلع لا بارونتيز، ندير لا بارونتيز، نبلع لا بارونتيز وندير بوان فيرغول ونزيد بي، نزيد بي فيرغول
نفس الشيء نقلب على الكورسور بي في لي زوبجي هنايا هو بي كليكي عليه اوكي ونبلع على بارونتيز عفوا ما خصنيش ندير اوكي حتى نكمل نبلع على بارونتيز فوالا اوكي. دونك ها هما هنايا بطبيعة الحال هذا ستا تكست ديناميك. إلا غيرت أ كتلاحظوا بأن أ ولا بي كيتغير هنايا فوالا. دونك بالنسبة لي بروبريتي دونك سي فاسيل ندخلو لي بروبريتي نغيرو لي كولور والفورما إيتسيتيرا. نمشيو دابا بالنسبة لنفس لو تكست ألفا جي أ ولا أ جي أ بلس بي جي بي إت إيكال فيكتور نول. دونك سي ان تكست ديناميك. دونك تكست يجيو هنايا. دونك هنا ضروري باش منا غادي نتعامل مع لي فيكتور ضروري غادي نستعمل لي فورمول لاتكس. دونك غادي ندخل بالفورمول لاتكس باش يمكن لي يكتب لي. دونك عندي ا شنو هو هو الكورسور ا فوالا موراها خصني ندير ان فيكتور. دونك نمشي هنايا فورمول لاتكس نقلب على الفيكتور هو لو فيكتور لو فيكتور اكس. شنو هو لو فيكتور اكس هو جي ا موراها عندي بلس عندي بي هو الكورسور ماشي بي فوالا باش يعرفوا بأنه هو الكورسور فوا لو فيكتور نفس الشيء نمشي للفيكتور جي بي. دونك هنا إيكال لو فيكتور نول إيكال هنا لو فيكتور إكس هنايا كيمثل هو زيرو. دونك فوالا أوكي فوالا هنايا هذا سي ان تكست ديناميك. عندنا ا هي 0.4 كما كتشوفوا وإلا غيرت بي فكيتغير ولا ا كيتغير ا و بي بطبيعة الحال. هنا يمكن لي ندخل عليهم بالنسبة لي بروبريتي ف دونك فوالا نقد نقرا إيتسيتيرا نكبر مثلا مويان إيتسيتيرا. المهم هادو دي بروبريتي فاسيل افير. نمشيو لا بروبريتي الزوجة هي ا جي سي ان تكست ديناميك حتى هي. دونك نمشي ا جي إيت إيكال بي سور ا بلس بي ا بي تكست ديناميك. دونك توجور ان فورمول لا تكست. دونك عندي لو فيكتور اج غنمشيو لهنايا لو فيكتور اج فيكتور على اج فيكتور اج est égal فراكسيون. ها هي لا فراكسيون. اذا النيميراتور هو بي ماشي بي ولكن هو الكورسور عفوا هو كورسور بي. ها هو بالنسبة للدينوميناتور هو الكورسور ا بلس بي هادي. دونك فوا لو فيكتور. دونك نمشيو للفيكتور ا بي فيكتور اكس هو لو فيكتور هنا ا بي فوالا نديرو اوكي فوالا هي ا جي فوالا ا جي توجور ايشاب ولا نمشيو باش يمكن لي نديرو اوامر اخرى. دونك هنا ندير مويان مثلا ندير لا كولور روج فوالا ولا بون سي بون نخليو هكا ولا لا. بون إلا بغيت دوطر كولور نكليكي هنايا باش إلا بغيت دوطر كولور باش فوالا نخليوها. دونك سي ان تكست ديناميك. إلا غيرت أو بي فوالا بون إلا درنا لا تراس هنايا ديال جي نكليكي بوطون دروا افيشي لا تراس ونحرك أو بي باش يمكن لي يعطيني الليو ديال لو بوان جي. كتلاحظوا بأن لو بوان جي سو ديبلاس سور لا دروات ا بي lorsque les coefficients de AB كيتغيروا. دونك بقات لنا واحد المسألة هي من يكون أ و بي. كتلاحظوا مثلا إلا خديت هنايا مثلا لنفرض خديت هنايا موان وإلا كان لا صوم ديال لي دو ماس تيكال زيرو ندير اونتري. كتلاحظوا بأن هنايا ما غيرت شي حاجة. هنايا واخا عطانا لا ديفينيسيون كوميلي عطانا هنايا ce qui est G n'existe pas في الحالة ديال A plus B égale à 0. دونك شنو غادي نديرو باش نحيدو هذا المشكل هذا؟ إذا هاد لي دو تكست ما خصهمش يبانو خصهم يتساويو لوغسكو A plus B est égal à 0 ما خصهمش يبانو. وخصنا نزيدو ان تكست مثلا لوغسكو A plus B est égal à 0 نقولو بأن G n'est pas défini. دونك هنايا دونك غادي نديرو بوطون دروا نديرو بروبريتي نديرو افونسي. هنايا لا كونديسيون بور افيشي لوبجي. دونك غادي نديرو له
A plus B خص ضروري تكون A plus B مثلا différent de 0. Donc خصنا قلنا في les propriétés avancées la condition pour afficher l'objet يعني خص تكون عندها A plus B est différent de 0. ندير OK. Voilà. Donc puisque A plus B est égal à 0 هي ما بايناش لو كان نديرها حتى مثلا هكا غادي تبان. نفس الشيء نديرو بالنسبة للأخرى. نفس الشيء نديرو بالنسبة للأخرى. إذا بوتون دروا propriété avancée la condition pour afficher l'objet هي تكون A plus B est différent de 0. Est différent de 0. نديرو OK. Voilà. Donc هادو في حالة إلا كان مثلا إلا كان تلاحظوا بان الا كان لا سوم ايتيغال ا زيرو ما غاديش يبقاو يبانو دونك خصني ندخل لو تكست هنايا لو تكست مثلا جي ني با ديفيني نكتب هنا لو تكست جي ني با ديفيني جي ني با ديفيني اوكي بون نخليو هكا ماشي مشكل نديرو اشاب دونك هذه فوقاش تبان لنا هاد التكست هذا الا كان A plus B égale à 0 افونسي نديرو لا كونديسيون بور لافيشي لوبجي هي A plus B est égal à 0 égal à 0 فوالا دونك في حالة إلا كان A plus دونك اون فوا يكون A plus B ديفيرون 0 كتلاحظوا بأن لي دو تكست هادو كيبانوا والأخرى ما كتبانش فوالا اون فوا يكون مثلا A plus B est égal à 0 مثلا عندي هنا 3 هنايا moins 3 دونك الأخرى اللي غادي تبان الأخرى ما يبانش فوالا دونك فوالا بور سيت اكزومبل بالنسبة للباري سونتر ديال 2 بوان بونديري يمكننا نديرو نفس الطريقة بالنسبة ل 3 بوان بونديري نشوفو بالنسبة ل 3 بوان بونديري نفس الشيء هنايا كتلاحظوا بان ناخذوا 3 بوان ديستانك ا بي سي ولا 3 بوان دون لو بلان ناخذوا دونك غادي ناخذوا 3 كورسور عوض جوج ا بي سي وعندي هنايا لي شون دو سيزي بنفس الطريقه بالنسبه لي تكست ديناميك نديروهم بنفس الطريقه ا جي ا بلس بي جي بي بلس سي جي سي ايتيغال 0 وعندنا لو فيكتور ا جي ايتيغال هنايا كتلاحظوا بان دونك ايتيغال سي سور ا بلس بي بلس سي وهنايا سي بي بلس A B sur A plus B plus C plus A plus B plus C la somme ديال لي كوفيسيون نفس الطريقه الا كانت لا سوم دي كوفيسيون ايتيغال 0 نديرو لا كونديسيون ديال لافيشاج ديال هادو ديفيرون 0 ونديرو جي ني با ديفيني في حاله الا كانت لا سوم ديال هاد ثلاثه ايتيغال 0 مثلا نفرض مثلا عندنا هنايا مثلا نديرو هنا موان زا مثلا هنايا موان زا نديرو اونطري كتلاحظوا بان هذوك الجوج مشاو بقاتنا جي ني با ديفيني كار لا سوم ايتيغال 0 بنفس الطريقه نديروها لا فونكسيون باش كنرسموا لو باريسونت هي نفسها دونك نشوفوها هنايا جي سي باريسونتر هنا كاين لا ليست نتاع لي بوين ا بي سي كاين 3 بوين ولا ليست تاع لي ماس اللي هما لي كورسور ا بي سي دونك تلاحظوا بهنا دونك اون فوا كان نغير هنا كيوليو لنا هادو هنايا كتمشي لو تكست الاخرين دونك الا بغينا انيميو مثلا غير سي تلاحظوا غير سي لو بوين جي فين كيتحرك بغينا انيميو ان دي كورسور او ولا بي ولا سي فكنشوفوا كيفاش كيتحرك لو بوين جي إلا بغينا نحركو مثلا بي و سي دونك إلا بغينا نحركو مثلا أ و بي إلسيتيرا
دونك فوالا بالنسبه لهذه الحصه هذه يعني شفنا بعض المهارات خاصه في الجيوجبرا. دونك في هذه لي دو فيشي غادي نخليوهم في لا ديسكريبسيون، يمكن لكم تيليشارجيوهم وتبدلوا عليهم ولا تشوفوهم. لي دو فيشي ديال باري سونتر دو 2 بوين ولا ديال 3 بوين غادي نخليه في لا ديسكريبسيون، تقدروا تيليشارجيو هاد لي فيشي. غادي نديروا فيشي زيب يمكن يتيليشارج. وفي الحصة المقبلة إن شاء الله نشوف شيء آخر. وإلى ذلك الحين دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.